عمر. السلام عليكم. السلام. السلام. مالهم هادو؟ oui قلب ورا مانيطا. مانيطا سمع عمر. عمر مانيطا. اي عند عمي سليمان مول l'alimentation، ديرو 2,2 مليون يعطيها لك. ولا على صوالح، على ما تعطي صوالح تاعو. هلا انا اللي راني نروح نجيب الشيبس والكاوكاو من عنده. حقا فكرتني، اسمع، ماشي درنا affaire تاع ال S12 وعطاك 2 ملايين، وين درتهم؟ خلصنا بهم فاتورة تاع الانترنت تاع 6 شهور، مازالوا يستناو قدهم 6 شهور واحدة اخرى. صاي حبس حبس، فهمت الهضرة عليا والمعنى على جارتي. اسمع، la demande اللي درتها تاع l'avance بح. يا وخمي ال retard، قالت له l'avance. اوه كش واحد ما ينافيك على روحه. يا ربي يا ربي. يا ربي. خويا. السلام عليكم. كي راك خويا؟ عمر راهو هنا. اسمع، انا ما نهضرش معاه، روح روح شوف، روح شوف واش. عمر. نعم. bien sûr que راه هنا، ça va؟ ايوا ça va، لاباس. الحمد لله، قرعني في البيرو دوك نجي. ايوا انا قرا. تفضل تفضل. ها صحيت. عمر، صاحبك بيهضر معاك. روح روح هضر معاه. واش من عام هضرت مع les clients يا داخل هذا السكرتاريا زور. وين نعرف انا نهضر معاه انت؟ اسمع، انت دخلت، روح هضر معاه ولا خرجوا، الله يسهل، روح. حبس حبس، ما تكملش. روح هضر معاه ولا حوزوا ولا راسك. عمر affaire. هذا الصامت هذا مع les affaires، روح. هاي جروا عليه في 10 كباش، ما هربوا له ما ماتوا ما والو، شراهم حط لهم تبن الصباح ما قاهمش، وين راهم سي عمر؟ ولاو عدموا لهم. على هادو كلاب. راك تزعقي. وقيلا عندهم ال GPS بالقرون، جاب لي ربي. وهذا واش يسحق عندنا حنا دركا؟ واش يسحق عندنا؟ هادي نقولها له. فرحني، فرحني، قال لي l'affaire تاعي يقضيها لي غير شيخ الشيوخ عمر. اصبر اصبر، انا صح يا جماعة صح. ولا هذا الشيخ الشيوخ قول له ولا يعرف نور الدين 66. يليق يليق. ما يعرف نور الدين 66 عمره ما لعب دومينو. شيخ الشيوخ. قول لها الصامت باللي راه عنده دين عندنا وقت المرحوم. صاي تما هذا نسالوه دراهم قبل ما نزيد. وقول له باللي الكريدي حبسناه. غادي يغنيها له live. روح. قال لك غير ردوا لي صوالحي، ردوا لي كباشي، نخاصكم الدين وزيد من فوق هذا نعطيكم. اسلام، يا اسلام. صح عمي عمر. السلام عليكم. ça va اسلام؟ لاباس bien؟ صحة. كيف بخير؟ لاباس الحمد لله. قول لي، قالوا لي في الشواحل كاين واحد راه ي organiser les combats تاعك، باش تعرفوا؟ كاين خو، غير هنا جارنا برك، مروان بتي. مروان. مروان بتي يعني. وزعما عنده كباش ملاح ي organiser؟ عنده العراس. هكذا؟ دايرين des combats déjà من قبل. شوف. رابحين des batailles سم. شوف، قول لي، عندك تليفون تاعو؟ عندي خو، ماشي الله problème. يسترك. نعطيهولك. الله يرضى بك. oui. الله يحفظك. marqué عندك. وراني في بيروك عمر، ها وراني في بيروك خويا، صبر عليا صبر، ما تقلقش نطير. قول لي حاجه غير فكرني كسموه. ها مروان لبتي، مروان لبتي في عمره 27 عام، يسكن في حوش قلاليل، organisateur de combats تاعك باش تاعش هادو 10 سنين، عنده كبش ومسميه le prince، سومته 120 مليون، داير 35 combats ربحهم كاع يا محينك. ها قال عليا، ها قال نطير نطير، اصبر اصبر عمر، اصبر اصبر اصبر. أوه، على سيمانه راه يدير combat، le dernier combat في عنابه، واذا ربح سومته تطلع 100 150 مليون. صح عمر صح، راني بشوية بشويه. عنده قضية في العداله، chèque sans provision، ها باينة تاعش عمر. قاراتو ماكله تاعك باش تبنى حشيش قمح، 147 مليون و135 الف. خويا كون خلانا 135 الف واحد ياكل بها يا مليحة عمر، راني عاجبك. هو اصبر عليا غير شوية عمر parce que ال PC تبلوكا، دقيقة دقيقه. صح عمر، صح. اسمح لي خويا، في حياتي مش ميزيريا كيما انت يا حاجة، كاش واحد كاش ما ياكل كاش ما يتوقت، علاه كدينا هاكنا ضايعين. ساندويتش كبرتها فيها عمر، شنو نقول لك؟ الو، السلام عليكم. جاب لي ربي سقسي على الاسم تاع الكبش تاعي، sinon انا ما نهمكش بزاف. non، عيطت لك parce que راك ت publier في الفيسبوك وراك فرحان بروحك والكبش تاعك n'a jamais été battu وبلي هو اللي راهو fort eh ben عيطت لك باش نقول لك بلي الكبش تاعك قدام الكبش تاعي يولي معزة. بلا ما تقلق، شوف نديرو un pari انا وياك تحت الكرمة 4 تاع العشيه، تجيب الكبش تاعك ونجيب الكبش تاعي، و le pari راهو كبش في كبش وزيادة عليهم 50 مليون. قلت لك الملاقات في ال rendez-vous كي تجي ن prouver لك. هاي le prince، هاي le prince، هاي ها اليوم ما شاء الله 50 مليون برده يا راك تعرف، زوج خبطات كيما درنا في l'Afrique du Sud، شاف في ريامات ياه. هاي le prince، شوف فيا واجد واجد حبيبي واجد، يجي راك تعرف. اي ما تطولش كاع، ماساج من بعد ماساج تايلاندي كاع. السلام عليكم. سلامة الله. ça va لاباس؟ خويا واش راك؟ لاباس الحمد لله. prince. ماشي ال prince، انا البتي، هاوليك ال prince. بتي، اسمح لي، oui ال prince. الله يسترك خويا. الله يبارك. normalement. واو الكبش. كبش تاعي يا اخي، على بالك combat international، الكبش تاعي جاي من تايلاند، يهبط في l'aéroport ربع ساعه، sieste في l'hôtel وراه هنا ان شاء الله، تحيرش روحك. هذا هو انا بصح اسمح لي بزاف، انا ما تشوفش ال prince يا اخي، normalement جا ما نجيبوش تشوفوه هنا، ما قلتيش بلا جبت الكبش هكذا. او جاي كلمة ماشي لعب. يا اخي c'est un champion du monde هذا. حكاو لي عليه، شفت اليوتيوب خلعني، تعرف خلعني، ماشي اللي راني جايبو انا ثاني le roi، ما عندك ما تقول. خويا ما شكيتش يوقف parce que هذا عنده combat في عنابه، راهم réserv ين لهم، جاي الميري يشوفوا. ما عطلتني 30 دقيقة، انا عطلتني يا اخي. نص ساعة دوك تدي دراهمك وتروح. mais حبيت نسقسيك برك، شكون هذا؟ انا حاجة اللي حيرني، est-ce que صح يقدر في شهر ياكل 145 مليون و135 الف شعير وحشيش كامل؟ non ما تخلاش، مانيش عليك انت، على بالي ولد فاميليا وناس ملاح، mais هذا ظهر موش ناس ملاح parce que راه ي organiser في les combats وراه recherché وما يطولوش ويطيحوا عليه. ما تخافش. جاو la police، بصح علاش يا اخي انا جاو ليه، ماشي ليك، جاو ليه. ما انا ما عندي حتى non انت خاطي انت. و le prince كيفاش؟ le prince c'est bon، راهو عندنا، ما تحيرش روحك يا ارواح. ت organiser les combats واجد يا في قلبي نجيب لك ساندويتش. ينو روح جيب ساندويتش بلا ما تقول. ها هذيك وعندي دراهم نجيب لك. وعلاش تهضر مالا؟ الله. نتخيلوا. مالكي مالكي؟ مالي الزهر اللي ما عنديش، وكان عندي زهر كون راجل راهو معايا، بصح الله غالب la chance كاين، انتوما زعما la brigade ما كان والو، ما كان والو، خبزه ما تجيبوهاش. انا عييت. واش الخاوه واش ديك ما صرا ولا؟ راك تشوف عمر، راك عارف حالتنا. واش بيكم؟ جبت لنا ال courrier. واه جبتكم courrier، بصح هذا ال courrier ماشي كيما الاخرين. هذا ال courrier هذا تروحي تخلصي منه واش يسالونا انترنت، تروح تجيب l'Xbox تاعك واللي بقى شريه ديمينو باش تلعبي انت وال double six. لا لا عمر. كثر من مثالك عمر. عمر كثر من مثالك عمر، كثر من مثالك السي عمر. نقول لكم يخطينا عمر نقوليو يخطينا عمر خلاص. شوف يا عمر الله يعطيك ما تتمنى. ملكة انا شا قلت لك؟ قلت لك شيخ الشيوخ. هذيك وشنو؟ الكاسكيطه مالها؟ نحي تشوف الكاسكيطه؟ لا شعري ماشي مليح. نحي الكاسكيطه. وحدهم جاو دراهم سحارين يا محينك. يا عمر يا عمر خلاص من اليوم شوف كاش واحد يزيد يهضر مع عمر على بالك ما نذبحوش منا، نذبحو من عمر. وش الربح وش الخير تاع ال Xbox. تنينا يا بحينك. واش تقول عمر؟ فريناها اليوم. عجبتيني منين سبقتي بعمر، واش اللي فريتوها بيناتنا؟ استعرفوا باك نخطيكم تزراقوا. يا هضر عمر. نستعرفوا يا سي عمر، يعاودوا عليك والله الا انت fort. هاي اللي fort fort دي عايزه كلام اودي غير قيلونا. لا تا حاجة ما صراتش. اغنية تاع مامي هذه. تاع من؟ تشكي تاع مامي. صح اسمع لي، في حياتي ما شفتش واحد عنده الثقافة الموسيقية محدودة كيما السي عمر. هذه تاع بلال. حسبتها تعرف بلال خير مني. حافظ كاع غناه ونهبلك عمر غير مسقط ناقرني. انت حافظ غناه يا وانا كابر معاه. يا حلوا عينيكم دوك خلعتوا. هذاك عايش معايا في دار وحده، نتغداو في دارنا نتعشاو في دارهم. شوف يا خويا. ونشفالو كيما اليوم يحب الخرشف. يا مقلي في الزيت وكسر مع البيض، واحد الضحك مع بلال. الله صاحبك intime. والله غا فكرتوني، راني نقول لك تعرف الغنية تاع شريكي. شريكي هذيك شريكي حافظها كاع. علم. ها؟ علم عليا. ايوا ها تعرف اش طلافيشتا وش هي؟ اش طلافيشتا هي الباكيطه. هي لك الباكيطه. ايوا على بالك باللي الفيشتا نلبسوها انا وياه كيف كيف، الصباح عندي العشية عندي. اسمح لي اسمح لي سي عمر، غادي نروح ونجي. احكي احكي. روح. عمر تحسب انا راني نتيري عليك، راني نقول لك كابرين كيف كيف، قرينا كيف كيف من ال primaire حتى للل lycée. واحد خطره نشفى لها انا كنت مريض في الموت. وهو يخرج ينافيكي يجيب مصروف، قلت له والله غير سامحني يعني لا غير راك تروح غير تا. واش قال لي؟ شو قال لي؟ قال لي راك مريض عندني انا. هذيك عليك؟ ها ما العلم. هبلك تماك، هبلك. واش بك تايا؟ تماك دابست واقيلا. واحد الليلة في باري تاعي، واحد الليلة في مستغانم تاعي، واحد الليلة في وهران تاعي، واحد الليلة في عنابه تاعي. انا اللي كاتب له شريكك. السلام عليكم. واحد الليلة في عنابه تاعك، انا نبغي الخرشف. شوف شريكي. وشريكي تاني. شوف الشيخ، انا راني نحكي لهم على وليد عمتي، و déjà هو يغني قبايلي، واش جابوا لك؟ مانيش عليك. عمر انت عزيز عليا، بصح خربت في شيخ الشيوخ بلال غبرت. لاقي على روحك. وراني على وليد عمتي. يا وجابوه.